I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. I'm gonna show you how great I am. عدوان بلا انفعال. كيف الملاكم يهاجم خصمه بكل ما أوتي من قوة من دون الغضب والكراهية. المضاربات في الشارع تختلف تماما عن النزالات في حلبة الملاكمة. في الشارع غضبك هو ما يبرر هدفك لتؤذي خصمك، ولكن في حلبة الملاكمة في أكثر الحالات أنت لا تكره خصمك، ولكن يجب عليك أن تنهيه. الغضب وغيره من المشاعر مذمومة في عالم الفنون القتالية، خصوصا في وقت النزال، لكي لا تؤثر على أداء المقاتل. طيب، كيف يعقل أني أريد أن أدمر خصمي من دون ما أكرهه ولا أكون في حالة غضب؟ لما أفكر في الموضوع أحس بأن الملاكم سفاح بأعصاب من حديد، يطعن وينخز وجه عدوه بلكمته الأمامية استعدادا لتفجير جمجمته بيده الخلفية، أو ليثقب كبده ضربة إلى الجسد. في التدريب والمواجهات هذا الإحساس يصلني بغريزة داخلية، غريزة شبه حيوانية، غريزة القتل. لا أشعر بهذا الإحساس كثيرا من الوقت، ولكن في تلك الفترات هذه الغريزة تدفعك لتنهي عدوك إن كان ضعيفا، وأن تفككه إن كان قويا. تحليل الشخص لهذا الإحساس إنه حالة ذهنية دفاعية تدخلها أنت وخصمك لتثبتوا من الأقوى والأفضل في تلك المعركة. سئلت مرة من صديق لي: يا معاذ، أنت تخاف لما تواجه ملاكمين محترفين في التدريب؟ فقلت له: لو سمحت لي ذرة من الخوف أو الشك أن تدخل قلبي أو ذهني فأنا خسرت قبل أن أبدأ. هذا ينطبق على كل خطوة من التدريب والمواجهة، ويرتبط بالتصور والتفكير بالخيار الوحيد وهو انتصارك. الشخص اللي بتواجهه إنسان مثلك، الفرق الوحيد هو مستوى استعداده وخبرته قبل النزال. حين تستوعب أنك تملك القدرة على جرحه وإيذائه ستدفع بكل ما عندك لتنتصر، وهو سيفكر بنفس الطريقة. في أسوأ الحالات سيجب عليك استعمال قوتك العقلية وقوة إرادتك لتواجه وتغلب خصم أكثر خبرة وقوة منك، ولكن هذا أفضل بكثير من أن تستسلم لظل كبير أنت بنيته لعدوك في عقلك الباطن. هل عقلية الانتقام صحيحة؟ من الممكن، لكن في عالم الملاكمة فهذه العقلية مهمة جدا. للانتصار في النزال يجب عليك أن تنهي خصمك بضربة قاضية، أو أن تتفوق عليه في التحكم بالحلبة، عدد الضربات الفعالة والدفاع. لذلك لكل لكمة يحرزها خصمك يجب أن ترد له الجميل وترد عليه الصاع صاعين. هذا لا يعتبر حقد ولا هو صفة شخصية لك، ولكنه أمر مهم لتعود نفسك عليه كملاكم. أنهي فريستك. حين تنهك خصمك أو تضربه بضربة قوية كن مستعدا لتجاهل إرهاقك ودفع نفسك لإنهاء النزال. هذه العقلية التي تميز بين المقاتل والشخص العادي. بطريقة ما الملاكمة تساعدني على تمزيق كل وتر من جسدي وروحي للوصول لنسخة أقوى من نفسي. أنا وصلت قناعة بأن ركض الكيلومترات يقوي العقل أكثر من اللياقة. هذه التمارين تتحدى جسدك وعقلك وتعودك على أن تصبر وأن لا تستسلم مهما صعبت المسيرة. من الغريب أن عقلي يفكر بقبيلتي، إيماني، والأثر الذي سأتركه خلفي في حالة الإرهاق الشديد، ولكن هذا ما يساعدني على متابعة تدريبي. في هذه اللحظات أنا أتنافس مع نفسي في فراغ تام من أي شيء آخر، وهذا يبني إرادتي وقوتي العقلية. دائما تذكر، الفشل في الاستعداد يعدك للفشل. ونشوفكم في كل صحة وقوة في الفيديو القادم، والسلام عليكم.